السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه ان شاء الله. معكم اليوم فيديو جديد، طاغت مبتكره اللي درت مزيج ما بين لاباط سابلي، الطبقه المقرمشه وكناج وشوكولا. هذا المزيج عطاني واحد المذاق رائع، وجات طاغت هماويه وبنينه بزاف، مكونات مضبوطه 100% وسهله في التحضير. ما نطولش عليكم، ندوزو المقادير وطريقه التحضير. حاجه ان شاء الله غادي نقدم لكم هي العجينه السابلي. كيف ما كتشوفوا هذو هما المكونات اللي غادي نحتاجو ان شاء الله. غادي نحتاجو واحد 100 غرام ديال الزبده، وطبعا تكون نوعيه جيده وبحراره المطبخ. ثم غادي نحتاجو ان شاء الله واحد البيضه متوسطه وبحراره المطبخ، جوج معالق كبار عامرين مزيان ديال السكر كلاصي، ساشي ديال الكاكاو، وايضا جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق الابيض يكونوا مملوئين. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. في اناء غنوضعوا ان شاء الله 100 غرام ديال الزبده، وطبعا تكون بحراره المطبخ والنوعيه جيده اللي كتعطينا واحد اللذه غزاله. لاباط سابلي ديالنا كتجي بنينه بلا ما نحتاجو اننا نسموها. ثم جوج معالق كبار مملوئين جيدا ديال السكر كلاصي، وكنبداو ندخلوا السكر كلاصي مع الزبده بهذه الطريقه هذه. وممكن لكم تضيفوا حتى ل3 ديال المعالق، تبقى طبعا حسب الذوق. كيف ما كتشوفوا معايا كندخل ديك السكر مع الزبده بهذه الطريقه هذه. يمكن لكم ايضا انكم ديروا هذه العمليه غير بيديكم. من بعد ما انسجمت لي السكر كلاصي مع الزبده، غادي نضيف بيضه كيف ما تشوفوا معايا. ثم غادي نمزجها مع باقي المكونات، وطبعا يمكن لكم تخدموا بيديكم باش يسهل عليكم. غادي نخفق هاد البيضه هذه مع السكر والزبده حتى غادي ينسجموا لي ويصبح عندي الخليط بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نضيف الساشي ديال الكاكاو، يعني ما تضيفوش داك المر نهائيا، ما كيعطيش لذة زوينه. كيف ما كتشوفوا دخلته، وفي هذا الاثناء غادي نبدا نضيف الدقيق. يعني ضفنا الكأس الاول مملوء جيد ما تتشوفوا معايا. داك الكأس الاول ديال العنبه ديال الدقيق طبعا غادي ندخلو مع المكونات الاخرى كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وممكن لينا ايضا اننا نعجنوا باليد ديالنا، ولكن فقط غير بالاطراف الاصابع. كيف ما كتشوفوا الكأس الاول ديال الدقيق مزجته مزيان حتى دخل. كيف ما كتشوفوا كيفاش كيكون عندي الخليط ديالي بهذا الشكل هذا، يعني حتى كندخلوا الدقيق مزيان. عاد كنضيفوا الكأس الثاني ديال الدقيق، وطبعا يكون مغربل مزيان باش ما يكونوش عندنا واحد الكويرات. ما تضيفوا لا اكثر ولا اقل، جوج كيسان راهم كافيين لهاد العجين ديالنا. وكيف ما اللي بغى يعجنها باليد ديالو غادي ياخذ فقط غير بالاطراف الاصابع، وغادي يبدا يدخل بشويه بشويه كيف ما كتشوفوا معايا. لان لاباط سابلي كيف ما كتعرفوا ما كتبغيش نهائيا انها تدلك ولا تعجن، يعني الا دلكات لينا راه غادي يكون عندنا واحد العجين اللي بدا يتقلص لينا ويصغر لينا الحجم ديالو. في هذا الاثناء يعني جمعت العجين الصابلي ديالي، وغادي نوضعها في الثلاجه واحد المده ديال 30 دقيقه. عاد غادي نخرجها ان شاء الله باش غادي نحطها فوق المول ديالي. لهاد لاطاكس اختاريت انني نستعمل هاد المول هكذا طويل على شكل مستطيل. يمكن لكم ديروا دائري او مربع، الشكل اللي كتفضلوا. يمكن لكم ايضا تعملوهم فرديين. بما انه لاباط سابلي فيها الزبده يعني ما نحتاجوش نهائيا اننا ندهنوا المول. لاباط سابلي ها هي غادي نشدها، غادي نطلقها بالمدلك وغادي نفرشها فوق المول ديالي. يعني هاد العمليه كلشي كيعرفها، ما نطولش عليكم لا فيديو. كيف ما كتشوفوا يعني وضعتها فوق المول ديالي بهذا الشكل هذا. وغادي ناخذ واحد الفورشيت وغادي نبدا نثقبها كامله كيف ما تشوفوا، يعني باش ما تنفخش ليا في الفران. وطبعا في هذا الاثناء كنكون مسخنه الفران على 180 درجه، وكندخلها الطيب يعني حتى الاخر. عاد كنحمرها من الفوق. وردوا البال لان لاباط فيها الكاكاو لان ما تحرقش ليكم، كتاخذ فقط 30 دقيقه في الفران وها هي واجده. دابا غادي ندوزو غادي نحضر معكم الطبقه المقرمشه اللي كتجي لذيذه وبنينه بزاف. يعني غير جربتها وابتكرت هاد لاطاغت هادي وصدقات لي لذيذه لذيذه بزاف بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحتاجو جوج معالق كبار ديال براليني اللي كيكون القوام ديالو بهذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا معايا راه كيتباع جاهز، ولا بغيتو تصاوبوه في الدار يعني كيبقى لكم الاختيار. ثم غادي نحتاج 100 غرام ديال الشوكولاته السوداء نوعيه جيده اللي كتعطينا لذه رائعه لهاد الطبقه المقرمشه ديالنا. وايضا غادي نحتاجو 50 غرام ديال الفويتين. هادو هما ثلاثه المكونات اللي غنصاوب بهم الطبقه المقرمشه. ودابا غادي ندوزو لطريقه التحضير.
هنا تناخدو واحد المقلاة وكنوضعو 50 غرام ديال الفيتين. هذه بالنسبه للناس اللي كيكونوا شراو من قبل الفيتين ولا ليهم لاوي، ما بقاش المذاق ديالو مقرمش، ما بقاش زوين، كنوضعوه في المقلاة وكناخدو واحد الملعقه خشبيه وكنبداو نحركوه فوق على نار مهيله لواحد المده ديال 7 ديال الدقائق نمش لينا مزيان، اولا نوضعوه في الفرن. كيف ما تشوفوا معايا يعني انا عندي جاهز ومقرمش. غادي ناخد 2 معالق كبار ديال البخاليني اللي شريته جاهز، يمكن لكم انكم تستعملوه في الدار، يمكن لكم انكم تاخذوه جاهز، كيبقى لكم الاختيار. يعني كنوضعوا واحد 2 معالق كبار يكونوا مملوئين جيدا، كيعطينا واحد البنه غزاله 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 بزاف لهاد الطبقه المقرمشه. ثم غادي نضيف 100 غرام ديال الشوكولاته السوداء بعد ما ذوبتها في حمام مائي كيف ما تشوفوا معايا. غادي نضيف 100 غرام ديال الشكلاط على البخاليني والفويتين ديالنا. كيعطينا واحد اللذة غزاله. هاد 3 المكونات يمكن لكم تستعملوهم بزاف ديال الحلويات اللي بدون فرن، يمكن لكم تستعملوها كطبقه ديال التحليات، يعني كتجي غزاله وبنينه بزاف بزاف ولذيذه. كيف ما تشوفوا معايا يعني وضعنا البخاليني الشكلاط الفويتين وغادي نمزجوا هاد المكونات جيدا مع بعضياتهم حتى غادي ينسجموا لينا مع بعضهم. وطبعا هاد الطبقه هذه يعني راه ما كتبقاش بحال هكذا يعني دايبه كيف ما كتشوفوا، لكن فاش كتبقى تبرد راها كتبقى تجمع راسها وكتجمد، وايضا عاد كتزيد تعطينا واحد التقرميشه اللي هي غزاله بزاف لذه لا توصف. كيف ما كتشوفوا بعد ما دخلتها هكا مزيان ونسجموا ليا جميع العناصر، غادي نحطوها على جنب وغادي ندوزو باش ان شاء الله نحضروا لا غاناج ديالنا اللي غادي نغطيو به لا طارت ديالنا. بالنسبه للكناجي ان شاء الله اللي غادي نستعملو غنحتاجو فيه 2 مكونات فقط. غادي نحتاجو الكريمه السائله اللي كتكون حلوه يعني كريمه الخفق. غادي نحتاجو ان شاء الله 140 غرام ديال الشكلاط الاسود يكون نوعيه جيده كيف ما كتشوفوا صديفات بهذا الشكل، وايضا كريمه الخفق غادي نحتاجو نص كاس ديال العنبه ديال الكريمه. غادي ناخدو واحد الكاسرول وغادي نوضعو فيها نص كاس ديال العنبه ديال الكريمه السائله كيف ما ذكرت لكم تكون حلوه، ونعبرو بكاس العنبه حتى تسخن مزيان، يعني ما توصلش درجه الغليان غير تسخن فقط كيف ما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا. وغادي نضيف عليها 140 غرام ديال الشكلاط الاسود، يعني ما غاديش نحركو في البلاصه نهائيا، فقط غنوزعوه على الاطراف حتى يتشرب لي ديك الكريمه وياخد شكلاط الحراره ديال الكريمه ويذوب لينا بسهوله. يعني واحد المده ديال دقيقه عاد كنبدا نحرك داك الشكلاط ديالي مع الكريمه كيف ما تشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. كنبدا نمزجهم حتى كيدخلوا مع بعضياتهم وكيتغير اللون ديال الكناج ديالنا كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. بهاد 2 مكونات كيعطينا واحد الكناج اللي هو بنين ورائع، وحتى هو تقدروا توظفوه في جميع الحلويات ديالكم، كيجي رائع وبنين كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. من بعد ما كندوب داك الشكلاط كنضيف ملعقه صغيره ديال الزبده تكون نوعيه جيده باش كتعطينا واحد لابغيونس الكاناج ديالنا وكيعطينا ايضا واحد اللذه اللي هي زوينه. دابا غادي نحطو كلشي على جنب وغادي نجبدو لاباط سابلي ديالنا بعد ما داز 30 دقيقه في الفران وطابت كيف ما كتشوفوا. ردوا معاه البال يعني السابلي ديالنا فيه الكاكاو باش ما يتحرقش ليكم كيف ما كتشوفوا. يعني كيف ما ذكرت لكم يعني ما تحتاجوش نهائيا انكم تدهنوا المول ديالكم بالزبده او ترشوه بالدقيق، فقط كتوضعوا لاباط فوق المول عادي لان لاباط صابلي فيها الزبده ما كتحتاج. كيف ما شفتوا يعني عمرت الطبقه الاولى هي الطبقه المقرمشه، يعني وزعتها على لا طارت ديالي وعلى الشكل اللي عندي. دابا غادي ندوزو باش غادي نوزعوا الكاناج وشوكولا ديالنا كيف ما تشوفوا معايا بهذا الشكل هذا كنوزعوا على الاطراف. يعني وهذا الكناج هذا ما كنوجدوه يعني حتى طيب لينا لاباط سابلي ديالنا. وبالنسبه للقوام ديالو ما تيبقاش بحال هكا، يعني راه ملي كنحطوها تبرد في الثلاجه راه يعني داك الكناج كيجمد لينا وكيولي فيه واحد القوام وواحد المذاق اللي هو غزال بزاف لان هاد لاطارت كتقدم بارده. كيف ما كتشوفوا يعني غادي نستمر هكا حتى غادي نقاد يعني الكناج ديالي فوق لاطارت كامله بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا معايا. يعني بعد ما وزعت داك الكناج ديالي كامل يعني كيف ما قلت لكم كنعاود نذكركم حتى الاخر لحظه حتى يوجد لينا الصابلي ديالنا. دابا غادي ندوزو لطريقه التزيين.
خد واحد القليل من البيستاج اللي بعد ما حمرته واحد شويه وغادي نوضعو يعني باش غادي نهرمشو. يمكن لكم تقطعوه بالموس، يمكن لكم يعني التزيين دائما تيبقى اختياري. غادي نهرمشو بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا معايا، يعني ما نطحنوش بزاف حتى يصبح لنا غبره، فقط حتى يولي بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا معايا في الفيديو. راه كل شيء موضح. يعني دابا غادي ندوزو باش غادي نزينوها، وطبعا دائما تبقى التزيين اختياري، كل واحد شنو كيفضل. طبعا غادي ندوزو لطريقه التزيين. غادي ناخذوا البيستاش ديالنا وغادي نوضعوه كخطوط بهذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا معايا. وطبعا التزيين دائما تنقول لكم اختياري، يمكن لكم تقدموها يعني تخليو حتى الكاناج ديالكم يجمد لكم، ترشوا سكر كلاصي، يمكن لكم ايضا ديروا الطريقه اللي كتفضلوا. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغ ديالنا بعد ما قدمتها لكم. كتجي غزاله مقرمشه بنينه، كيجيو فيها المذاقات متواتين مع بعضياتهم وكتجي ولا اروع. كنصحكم انكم تجربوها، وانا متاكده انها غادي تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وتنقول لكم بالصحه والراحه الى فيديو قادم ان شاء الله مع وصفات جديده ومبتكره. ونتمنى ان شاء الله كلشي اللي كنقدم لكم كيعجبكم، وكنقول لكم الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله، ونلقاكم باحسن الاحوال.